في الماتش ديال المنتخب المغربي الاولمبي ضد البرازيل ظهر واحد اللاعب وبهر المغاربة باداء ديالو، ولكن قليل اللي عارف هذا اللاعب. داكشي علاش جيت في هذا المقطع باش نتعرفوا عليه مزيان. واولا وتقديرا للمجهودات ديالنا دعمنا بالاشتراك ديالك للقناة، ويلا نبداو. نهار 5 فبراير 2004 تزاد سليم الجباري في العاصمة الاسبانية مدريد. بدا سليم المسيرة ديالو الكروية في اكاديمية رايو فاليكانو اللي تالق مع الفئات السنية. هنا الكشافين ديال الاندية الاسبانية جلب الانظار ديالهم، ولكن نادي اتلتيكو مدريد قدر يتغلب عليهم ويضم سليم الجباري لمدرسة الشباب في سنة 2018، وما عنوش على القيمة المادية باش جا وبقى مع الفئات السنية ديال فريق اتلتيكو مدريد. وحسب صحيفة موندو ديبورتيفو ان سليم رفض دعوه الاتحاد الاسباني، ما بغاش يلعب مع المنتخب الاسباني وبغى يمثل المنتخب المغربي. وفاجأ الاستدعاء من عند عصام الشرعي قبل دعوة المنتخب المغربي. وغنمشيو للماتش ديال المنتخب المغربي ضد المنتخب البرازيلي. هنا فاش ظهر بأداء ممتاز وخيالي. واش غيقدر يلعب مع المنتخب المغربي الأول؟ هاد السؤال غنخليه ليك جاوبني عليه في التعليقات.